معكم les amis، معكم مول القناة deuxième ما deuxième bac. اليوم جبت لكم correction complète ديال partie 1 ديال l'examen national 2026 sciences PC SVT. ان شاء الله نصحو exercice par exercice، détail par détail، باش تفهمو مزيان وتشوفو فين غلطتو وفين الصح. وبالنسبة لي انا بغيت 2027 ان شاء الله ملي يكون واجد باش يدير préparation يلقى سميتو، يلقى تصحيح واجد. ملي يكون باغي تي préparer و تيخدم مثلا وطنية يلقى تصحيح واجد. ومرحبا باي واحد. المهم اليوم نديرو la correction ديال partie 1 ديال problème. كما تعرفوا، problème تكون في وطني عليها 11 نقطة، يعني هي تقريبا 50% ديال الوطني. يعني خصكم تخدموا les fonctions، خصكم تخدموا عليهم مزيان. يعني 11 نقطة راه شي حاجة مهمة. الا جبتي غاديك 11، مثلا شي واحد باغي غير ينجح ولا بحال هكا، يجيب غاديك 11 بارك عليه، هداك الشيء الاخر ما فهمش فيه شي حاجة، الا ما قدش عليه بارك عليه. ما علينا، اليوم غنديرو correction ديال partie 1 problème. نبداو على بركة الله. عندنا la fonction، عندنا on considère la fonction numérique g h définie sur 0 plus l'infini، 0 خارجة، par g x تساوي واحد ناقص ln x et h x تساوي x au carré exponentielle x moins 1. اول سؤال قال لك calculer g n et g h et g n، g n et h n. Alors عندنا les fonctions هما هادوك تشوفو، غنمشيو غنعوضو في les fonctions. g n تساوي واحد ناقص ln واحد، ln واحد اللي هي zéro، يعني واحد ناقص zéro تساوي un. و h واحد نمشيو نعوضو ثاني x، فين ما بين x نعوضو بواحد، يعني هاديك واحد au carré واحد exponentielle واحد ناقص واحد، exponentielle zéro هي واحد، واحد au carré هي واحد، يعني واحد في واحد تساوي واحد. هادي 0.5 فابور. و exercice b و سميتو التمرين b، يقولك b résoudre l'équation g x تساوي zéro dans سميتو ديال domaine définition zéro plus l'infini. g x تساوي zéro، يعني نعوضو g x، نعوضو ب limite ديال سميتو ال fonction ديالها. g x تساوي واحد ناقص ln x، يعني واحد ناقص ln x تساوي zéro، ln x تساوي واحد. حنا تنعرفو ملي تكون exponentielle ln تمشي لينا، يعني غندخلو واحد ال exponentielle باش نتخلصو من هاد ln x، ln غتبقى لنا x. ملي دخلنا exponentielle غندخلو حتى هنا exponentielle ln x تساوي exponentielle واحد، غتمشي لنا هاد ال ln مع ال exponentielle، غتبقى لنا x تساوي e. e تنتمي zéro plus l'infini، donc x تتساوي e. صافي، هادشي ساهل. البنادم اللي يحاول يفهم شوية ويخدم شوية على راسو يجاوب على هادشي في 2 دقايق كاع ما كاملين يجاوب في هادشي. دابا عاوتاني دزنا للسؤال جوج، قالك le graphique ci-dessus représente les courbes CG et CH des fonctions G H dans un même repère orthonormé. نتوما نحط لكم سميتو، نحط لكم l'examen في سميتو description، باش اللي بغى يقرا، اللي ما عندوش مثلا اسئلة يقرا اسئلة هما، حيت انا عندي دابا سميتو PDF téléchargé. يعني عندنا هنا واحد ال graphe CF و CG و CH. السؤال واحد شنو قالك؟ جوج ا، قالك justifier graphiquement que pour tout x ينتمي ل zéro خارجة واحد خارجة h x ناقص g x اصغر من zéro et pour tout x de واحد plus l'infini h x ناقص g x اكبر من zéro. ملي تمشيو حنا لل graphe d'après les courbes، يعني les courbes، نمشيو لل graphe pour tout x ينتمي ل zéro خارجة واحد خارجة، عندنا CG est au-dessus de CH، يعني تحت من ال graphe ديال g، تحت من ال graphe ديال h. Donc لا، au-dessus، عفوا، au-dessus، يعني فوق من ال graphe ديال h. Donc g x، la fonction ديال g اكبر من ال fonction ديال h، يعني g x ناقص h x اكبر من ال zéro. رجعنا هادي، ندخلو واحد الناقص وترجع لنا h x ناقص g x اصغر من zéro. حنا خرجنا ليها، يعني pour tout x تنتمي ل zéro واحد g x ناقص h x ناقص g x صغر من zéro. Pour tout x تنتمي لواحد plus l'infini، خصنا نمونطرو عاوتاني pour tout x تنتمي لواحد plus l'infini h x ناقص g x كبر من ال zéro. عندنا pour tout x تنتمي لواحد plus l'infini، عندنا la courbe de h est au-dessus de g، يعني CH كاين من فوق CG. Donc h x اكبر من g x، h x ناقص g x اكبر من zéro. صافي، هادشي ساهل، حنا وصلنا ليه دغيا. دابا عاوتاني قالوا ليك، نمشي دابا السؤال 2 b، قالوا ليك en utilisant une intégration par parties، montrer que l'intégration من e لواحد ديال g x dx تساوي exponentielle moins deux. نبداو intégration par parties. عندنا واحد ال relation، يعني حطينا بعدا هاد ال exponentielle من واحد حتى ل e، intégration من واحد حتى ل e، intégration من واحد حتى ل e ديال g de x dx تتساوي e moins deux. حطينا، خصنا نوصلو ليها. دابا نجيو نعوضو، نجيو نحسبو، نجيو نخدمو. عندنا l'intégration ديال e من واحد حتى ل e ديال g de x dx تساوي l'intégration ديال e واحد من واحد حتى ل e ديال واحد ناقص ln x de dx. Intégration par parties شنو تنديرو؟ تيكون عندنا مثلا l'intégration ديال a b، ديال a b u x v prime de x، ديال v u x مضروب في v prime x de dx. عندنا تنديرو تتساوي u x، تنديرو تنخرجو ديال u x مضروبة في v de x a b، يعني سميتو primitive، بحال اللي بغينا نحسبو la primitive a b، ناقص تنديرو l'intégration ديال a b v de x مضروب في u prime x. وهي قاعدة اللي كلشي يكون عارفها، هادي خص كلشي يكون عارفها. احنا نجيو نعوضو. دابا عندنا l'intégration ديال واحد حتى e ديال واحد ناقص ln x de x، يعني هاد واحد ناقص ln x مضروب في واحد. غنجيو نحطو u x و v de prime de x، on pose u x تساوي واحد ناقص ln x، v prime de x تساوي واحد. غنجيو هنا نحسبو u prime de x تساوي ناقص واحد على x، يعني حيت ال dérivable ديال ln x تساوي واحد على x، وهادي zéro، تبقى لنا هاد الناقص. ونرجعو la primitive ديال v x، v x تساوي x. دابا عاوتاني غندوزو نحطو هادشي، نحسبو. Alors l'intégration ديال واحد تاع e g de x dx تساوي u x v x، يعني x هي v x تساوي x نضربها في u x واحد ناقص ln x، ونحسبو هادي من واحد تال e، ناقص intégration ديال e من واحد تال e ديال x هي v x نضربو في u prime x، u prime x هي ناقص واحد على x de dx. صافي، هادي غنحطوها كيما هي، وهادي غتمشي لنا x مع x، بقى ناقص واحد. غنخرجو هاد الناقص هادي، تولينا لا نعوضو بعدا هادي بحال بحال. المهم كل واحد كيفاش الطريقة باش يحسب. المهم هنا كل واحد حر كيفاش بغا يحسب، بغا يخلي هادي مجموعة ديال الاخر، بغا يحسبها. المهم انا حسبتها، عوضت ب e، يعني تعوض كل فين بانت لك x تعوضها ب e، يعني e في واحد ناقص ln e، نحطو واحد الناقص هنا، هادي كاينة في قاعدة. غنعوضو تاني فين بانت x نعوضها بواحد، يعني واحد قوس واحد ناقص ln واحد، ناقص l'intégration ديال واحد تال e ناقص x prime. بغينا باش نرجعو la primitive ديال واحد هادي d de x. رجعنا لنا عاوتاني واحد e ln e تساوي واحد، يعني واحد ناقص واحد zéro، يعني هادي مشات. ناقص واحد نضربو في واحد، ln واحد تساوي zéro، واحد ناقص zéro. خرجنا هاد الناقص هادي تولي زائد، وغادي رجعنا للأصل ديالها هي x من واحد حتى ل e. أنا بقات لنا غير ناقص واحد، وهنا غادي نعوضو x ب e و x بواحد، e ناقص واحد، يعني في الاخر خرجت لنا e ناقص جوج. هادي هي اللي قلنا نوصلو ليها، اللي قلنا خصنا نوصلو ليها. دابا تندوزو لجوج c، قالك vérifier que la fonction، واحد la fonction H كبيرة x تتساوي e x exponentielle x moins un عامل x au carré ناقص جوج x زائد جوج est une primitive de la fonction h صغيرة sur zéro plus l'infini، puis calculer l'intégration ديال من zéro حتى لواحد ديال h de x. Alors غنبداو. ملي تنبغيو نبينو شي حاجه بلي la primitive ديال داك ال fonction اللي تيعطينا شي حاجه، تيقولك مثلا montrer que f x est la primitive de la fonction g x، تنجيو تنديرو ال dérivable ديال ديك la fonction f x، الا خرجتنا تساوي g de x، donc هي la primitive ديالها. نفس الشيء غنديرو هنا في هاد h de x، n'importe x انتمي 0 plus l'infini، h prime de x تتساوي هادي كامل، غنديرو ال dérivable. وعندنا ديك القاعده ديال ملي تيكون عندنا سميتو، تتكون عندنا a b dérivable، تكون a، تنديرو a prime نضربو في b زائد a مضروبه في b prime، يعني كل تنديرو بحال تنديرو من النوبه، كل واحد تنديريفابلو في وتنديرو الزائد بيناتهم. هنا غنخرجو e exponentielle x moins un prime مضروب في x au carré ناقص جوج x زائد جوج، غنديرو نحطو الزائد، غنعطينا exponentielle x moins un و x au carré ناقص جوج x زائد جوج غنديرو ليها prime. Donc دابا نجيو نحسبو exponentielle x moins un prime، هي تنحطو هاد سميتو، هاد الأس تنحطو هنا prime، وهادي تتبقى هي هي، يعني x ناقص واحد prime مضروب في exponentielle x moins un. هنا عاوتاني x au carré ناقص جوج x زائد جوج زائد exponentielle x moins un جوج x ناقص جوج. هادي x au carré dérivable، ملي تكون عندنا الزائد والناقص، كل وحدة تنعطيو ال dérivable ديالها. x au carré dérivable هي جوج x، جوج x dérivable تتمشي لنا x، تبقى لنا جوج، هادي zéro. يعني هاهي. هنا عاوتاني x ناقص واحد dérivable x prime تساوي واحد، وواحد prime تساوي zéro، يعني واحد في هادي تبقى لنا هي exponentielle x moins un عامل x au carré ناقص جوج x زائد جوج زائد جوج exponentielle e x moins un ناقص جوج exponentielle x moins un. هادي نشرنا، هنا تاني تنشرو هادي، تولي x au carré exponentielle x moins un ناقص جوج x exponentielle x moins un زائد جوج exponentielle x moins un. عاوتاني تنشروها حتى هي، تولي لنا جوج x exponentielle x moins un ناقص جوج exponentielle x moins un. غتمشي لينا هاد ناقص جوج exponentielle x moins e x exponentielle x moins un زائد جوج x exponentielle x moins un، غتمشي لنا zéro. عاوتاني عندنا زائد جوج exponentielle x moins un ناقص جوج exponentielle x moins un، غتبقى لنا x au carré exponentielle x moins un. وهذه هي، رجعنا لها سميتو، هي g h، هي g de x h، هي h x، عفوا، هي h x. Donc h هي primitive de la fonction h sur zéro plus l'infini. هذا ما طرقنا ليه، يعني هنا حنا بينا خرجت لينا هادي. دابا ندوزو، قال لك puis calculer l'intégration ديال من zéro حتى لواحد ديال h de x dx. نحطو هادي l'intégration ديال من zéro حتى لواحد h de x dx تتساوي، نرجعو لل primitive ديالها. عندنا ال primitive دابا ديال، بلا ما نقلبو عليها، c'est H كبيرة de x من zéro حتى لواحد. صافي، نعوضو h واحد ناقص h zéro، نحسبو h واحد، نعوضو فين بانت لنا x نعوضوها بواحد، ها هي. عاوتاني h zéro، فين بانت لنا x نعوضوها ب zéro. وهنا تخرج لنا exponentielle واحد ناقص واحد exponentielle zéro، واحد au carré ناقص جوج في واحد زائد جوج. نحسبوها، تولينا تمشي جوج مع جوج، exponentielle zéro هي واحد، واحد في واحد. وهنا عاوتاني exponentielle zéro ناقص واحد و x au carré zéro، عوضناها ب zéro، zéro au carré ناقص جوج في zéro زائد جوج، تبقى لنا كلشي يمشي، تبقى لنا جوج و exponentielle ناقص واحد. Exponentielle ناقص واحد هي في جوج هي جوج exponentielle أس ناقص واحد، وهادي تبقى لنا واحد في واحد هي واحد. يعني هنا غتولي لنا واحد ناقص جوج جوج على exponentielle الأس moins un هي جوج على، هي واحد على exponentielle، ضرب في ديك الجوج. يعني لا وحدنا المقام حسبنا، تولي لنا exponentielle ناقص جوج على exponentielle. صافي، easy peasy. دابا تاني غنجيو للسؤال، سؤال اش d، جوج c درناه، دابا غنجيو جوج d، جوج d واخر سؤال في partie واحد. Calculer l'aire de domaine. hachurée sur le graphique précédent en unités d'aire. عطانا في ال graphe واحد ال domaine تما بين C de G C de H، ها سميتو hachuré، يعني ملون بحال هكا في خطوطه. قالك اسيدي calculer l'aire، وحنا عندنا la relation ديال l'aire déjà معطينا في l'intégration، تنقراو l'aire ديال داك le domaine hachuré. عندنا différents types. هنا في ال type هذا عندنا نحسبو l'aire ديال هذيك la face، ديك l'aire ليها hachurée، ديك l'aire الملونه. وعندنا ديك l'aire جايه من zéro تل في l'intervalle zéro تال e، يعني من zéro تال e. وحنا déjà حسبنا l'intégration ديال من zéro تال واحد ديال H، l'intégration ديال من واحد تال exponentielle ديال G. هنا نديرو نجمعو، نديرو جمع ديالهم. Alors عندنا l'aire تساوي l'exponentielle، l'intégration ديال من zéro تال واحد ديال H de x dx زائد l'intégration ديال واحد exponentielle G de x d de x. هادي unité ديال l'aire، ما عطاناش مثلا الوحده باش نحسبو، خصنا نديرو unité ديال UA. Déjà ديما هادي تدار ملي كنشمو الصحيح شويه محسك ولا بحال هكا، يحيد لك 1.25، ما كتبليش ليه هاد UA. ونجيو حنا déjà حسبنا هاد l'intégration ديال H de x و l'intégration ديال G de x، نجيو نعوضو نيشان بالارقام، يعني exponentielle ناقص جوج على e زائد exponentielle ناقص جوج. نوحدو المقام ونحسبو، هنا غتولي لينا exponentielle ناقص جوج زائد exponentielle au carré ناقص جوج exponentielle على e تساوي exponentielle au carré ناقص exponentielle ناقص جوج على e، unité ديال l'aire. صافي، وانا نكونو سالينا partie واحد ديال ال problème اللي فات، تقريبا شي ربعة النقاط ولا بحال ما حسبتش. المهم ما حسبتش و سميتو. عجبكم الفيديو، ديروا لي سميتو، خليو لي شي follow سميتها كاع. خليو الا عجبكم الفيديو، خلونا شي subscribe وفعلوا الجرس، وان شاء الله غنجيو عاوتاني غنكون فيديو اخرى نصحوا في la partie.